صلي على النبي حبيبي، بكره عيد مولد سيدنا محمد، اللهم صل وسلم وبارك عليه، ما عندنا حدا اعز منه، مشان هيك رح نعمل مع بعض اكلة محلاي وبكره نوزعها على روح سيدنا محمد، اللهم صل سيدنا عليه. حبيباتي هلا ننتقل لكم شو معنى اغراض نساويها مع بعض. هون معي 10 كيلو حليب انا شعلت عليهم لبين ما يجهزوا. هون حبايب قلبي معي 800 جرام كريمة، اذا وجد كيلو كمان مو غلط، انا هدول موجودين عندي. عندي هون كيلو ونص سكر، عندي 750 جرام نشا اخضر، اذا ما تواجد عندكم اخواتي نشا الاخضر ممكن تستعوضوا بداله ال corn flour، بس 600 جرام بيأدي. وكمان عندي هون بعتاز 10 نقط ما زهر، وعندي هون كمان 5 نقط فانيليا. ممكن تستعملوا الفانيليا البودرة، تقريبا ال10 حليب معلقة صغيرة بتكفيهم. بسم الله، اللهم صل على سيدنا محمد كامل النور. هلا اخواتي الحليبات سخنوا معي، بنزل السكرات. بسم الله الرحمن الرحيم. هلا اخواتي بس هيك بدنا شيء 10 دقائق لبين ما يغلي معنا الحليب والسكر. بنكون نحن جهزنا النشا والما زهر والفانيليا والكريمه، وبقول لكم كيف بتصير معنا كلياتها. يلا بس 10 دقائق هيك ان شاء الله، كل شوي نعمله تحريكه عشان ما يلزق معنا السكر. هلا هون عندي النشا انا نعمل له تحريكه. النشا اخواتي بننزله خيط ناعم، ما بدنا نقوي، يعني هيك وزيادة. ها طبعا مع التحريك عشان ما يطلع عنا تكتلات او اي شيء. شايفين هيك اخواتي؟ بسم الله شوي شوي ننزل الكريمة. وهلا ننزل بالماء زهر، بسم الله. كم نقطة الفانيليا كمان. هيك صارت امورنا باذن الله جاهزة. حبايب قلبي هلا بعد ما بردت معنا المحلايه رح نزينها. هي انا عم ظبط الكريمة هلا. سمعونا الصلاة على النبي حبايب قلبي. هلا خلصنا الزينة وخلوكم معنا شوفوا وين رايحين فيهم. يعني مرحبا، السلام عليكم. يعطيك كلكم الصلاة على النبي.